ما شاء الله. هذه تنجم تقول بجبل، جبل بوقرنين، جبل الشعانبي. هذه تنجم تكون حل مثلا في جبل الشعانبي، اذا كان نجم نعملوش تليفريك تكون سكة ويجبدها كما نقولوا حبل من الفولاذ. قديمة ياسر هذه، تهبط من تبدا من كالدارو وتوصل حتى هذا معبر مندولا. هذه تنجم تكون فكرة حتى عنا احنا في بعض الجبال، يطلعوا بالبساكل متاعهم ولا تطلع العباد تتمشى. اسمها هذه الفونيكولار ديلا مندولا، كما نفس المصاعد الجبلية، لكن في عوض تركب على كابين، تركب على أحبال من فولاذ، هي تجرها سكة ويجبدها حبل من فولاذ. هذوما صعدوا وهذوما الناس يستناو، فما اللي بساكلهم.